السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. هاد النهار ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي 8 دو شابيتر 4. هاد الشابيتر كان شويه طويل ولكن معليش. صافي هذا اخر فيديو فيه. نبداو على بركه الله. عبد الله raconte une histoire à des enfants. L'un d'eux lui dit. عبد الله كيحكي واحد القصه للاطفال. L'un d'eux lui dit كما نقول واحد في الاطفال قال له j'en ai lu une bien plus belle dans mon livre de lecture. قال له راني ديجا قريت وحده زينه على هذه القصه اللي حكيتها لنا في القراءه يعني. قال له عبد الله رد عليه سي بيان بوسيبل، يعني هادشي يقدر يصرا. وي ريبوندي عبد الله seulement ولكن l'histoire que tu as lue se trouve dans un livre. القصه اللي قريتها نتايا راه كاينه في كتاب. Toutes tes camarades possèdent ce livre. وكاع صحابك عندهم هذا الليفر، هذه القراءة. Et peuvent la lire، يقدروا يقراوها. Mais celle que je t'ai racontée، ولكن هذه اللي حكيتها لك أنا n'est que dans un seul livre، كاينة غير في كتاب واحد. C'est celui-ci. ودار هكا بيدو كما نقولوا على قلبه. Et il désigne à son cœur، كما نقولوا دار يعني بالروح ديالو، يعني يدو على الصدر ديالو، يعني كاينة غير عندي أنا. عبد الله ferme chaque soir sa boutique et part à petits pas. عبد الله كيبلع البوتيك ديالو، الحانوت ديالو كل عشية وكيمشي يتمشى على خاطرو. Tout le monde dans le quartier ignore son domicile. كاع الناس في الدرب، يعني في الحومة، ignore يجهلون الدوميسيل ديالو، المكان ديال السكنة ديالو، لا دوميسيل. Il y a bien سي عبد النبي قال لك هذا عبد النبي une mauvaise langue، بواحد كيما نقولوا بواحد اللسان قبيح ولا بواحد الصوت قبيح، qui affirme أكد l'avoir vu، شافو يدخل، يعني شاف عبد الله يدخل entrer dans un vulgaire فندق، لواحد الفندق vulgaire. كيما نقولوا دوك لي زوتيل كيما نقولوا عيان هكا غير نتاع المغردين والفقراء. vulgaire يعني كيما نقولوا مبتذل بحال هكا. الحبيب او كونترير كي لا سويفي، هذا الحبيب يعني واحد المره تبعوا السي عبد النبي وعاوتاني تبعوا الحبيب. او كونترير كي لا سويفي راكونت sa curieuse aventure en ces termes. حكى القصه ديالو اللي صرات له معاه، curieuse aventure كما نقولوا المغامره الباعثه عن الفضول اللي en ces termes، يعني حكاها لنا بالكلمات ديالو. فوالا قال له نوتخ سينيور عبد الله، سيدي عبد الله ولا بحال هكا، ولا الوالي، اعتبره بحال الوالي. est un ami de Dieu، ولي من اولياء الله. قال له هذا راه يعني ولي من اولياء الله. جو لي سويفي راني تبعته. كو ديو مو باردون، يا ربي تسمح لي، جوسكا السفاح، حتى لواحد البلاصه سميتها السفاح. سور لوتر ريف دو الواد الفاس، يعني الجهه المقابله نتاع داك الواد نتاع فاس، بلاصه فاس. دون اون امباس، واحد الدرب. s'ouvre la porte d'une زاوية، تحلت واحد الباب تاع واحد الزاوية. دو زليج فير كيما نقولوا، بنت الزليج ديالها خضر. il y entre et au bout d'une minute كيما نقول لك هو دخل، وبعد دقيقة جو لي سويت، انا لقيت راسي دخلت. جو لو شيرش اون فان، بقيت ندبر عليه في الزاوية الداخل ما لقيتوش. اون فان بدون جدوى. لا زاوية ايتي ديزيرت، والزاوية كانت مهجورة، ديزيرت ما فيها حتى واحد. جي بوسي ان لونغ كبير، بديت انا نكبر يعني خاف، فهمت. بنادم يخاف يلقى راسو حتى واحد في ديك البلاصه في ديك الزاويه، بقى يكبر يقول الله اكبر. اي مو سوي ايفانوي، وسخفت كما نقولوا، طحت سخفت. maintenant je n'écoute pas ce que racontent les ignorants. الان انا ما نسمعش شنو كيقولوا الجهال. car moi je sais، لحقاش انا كنعرف. oui je sais que les amis de Dieu، باللي اولياء الله ont des demeures cachées، عندهم مساكن، demeure مسكن كما نقولوا مختبئة. الحبيب a peut-être raison، عبد النبي qui était présent répondit. قال لك الحبيب يقدر عنده الصح عبد النبي، وجاوب عبد النبي، جاوب عبد النبي. زيدوا الحبيب، attends نديرو هكا. الحبيب a trop écouté l'histoire de عبد الله، كما نقولوا هذا عبد النبي راه يضحك على الحبيب. قال له انت يمكن راك سمعت القصص ديال عبد الله بزاف. سون سيرفو اني مالاد، والمخ ديالو راه مرض. علال اي لو الله، عفوا، الله اي لو سول سافون، سيدي ربي هو الواحد اللي يعرف، يعني اللي كيعرف لي جازيسمون دو عبد الله، كما نقولوا الاعمال ولا اللي كيديرها عبد الله. نو سون با سو دان نونيت ميزيلمون، هادشي اللي كيديرو عبد الله راه ماشي تاع واحد الانسان
صادق ولا واحد المسلم صادق. L'avez-vous vu jamais faire sa prière؟ واش شفتوه شي مرة كيصلي؟ quitte-t-il sa boutique à l'heure des repas؟ واش كيبلع يعني في وقت الظهر باش يمشي يصلي؟ respecte-t-il le vendredi؟ واش كيصلي الجمعة؟ prononce-t-il jamais une parole pieuse؟ واش شي مرة prononce قال شي كلام تقي pieuse تقي قلنا؟ c'est un corrupteur، هذاك راه واحد الفاسد. un satan enturbané، هذاك راه واحد الشيطان داير عمامة. un démon، واحد الشيطان à barbe blanche، عنده الحياة بيضاء، qui vit dans le mensonge، كيعيش في الكذوب. comme un porceau dans le fang، بحال واحد البورسو. كيفاش يا ربي بورسو؟ المرأة نتاع الحلوف، الخنزير، ايوا المرأة ديالو. لو فون كيما نقولوا الغيس والوحل، الوحل كيما نقولوا الغيس. فاش كنا كنا هنا واه. الحبيب دو ناتور بيزيبل دوردينير، الحبيب كيما نقولوا بواحد الهدوء المعروف عليه. روجي كيما نقولوا واخا هو انسان هادئ معروف عليه الهدوء، روجي حمار d'aindignation بزعاف وبالسخط. elle s'écria وكيما نقولوا صرخ زكا. faudrait-il donc qu'il te ressemble؟ واش خصو يكون داير بحالك pour mériter le nom de musulman، باش نقولوا عليه مسلم. tu fais tes prières، كتصلي. nous on sont témoins، حنا شاهدين بلي انت كتصلي. tu quittes ta boutique aux heures des repas، وكتبلع في الوقيته ديال الظهر باش تمشي تصلي. tu respectes le vendredi، وكتحترم صلاة الجمعة. et tes discours sont fleuris، كما نقولوا الهضرة ديالك، لو ديسكور ديالك، الكلام ديالك مزدهر de citation بالأقوال والأحاديث القرآنية كورانيك، يدو الحديث والأحاديث النبوية. قالوا كاع هادشي يعني فيك. تو سولا كاع هادشي نو اون سون تيموان، كاع هادشي رانا شاهدين عليه. مي تا بوش كول سوفون لو فينان، قال له ولكن الفم ديالك مي تا بوش كول كيخرج منه سوفون غالبا لو فينان السم دو لا ميديزونس تاع الغيبه، كتهضر في الناس بواحد السم وبواحد الغيبه. لا ميديزونس هي الغيبه، فينان هو السم. لي بيانتور دو كالومني، لي بيانتور كيما نقول واحد الريحه خانزه، واحد الكراهيه تاع كالومني. الكالومني هو الافتراء، فاش تبغي تشوه شي واحد السمعه ديالو كدير عليه لي كالومني، افتراءات. لودور رائحه ديال لا مور دو لا مور اي دوطرو جيرم دو ديستركسيون، قال له الرائحه ديال الموت والجراثيم، جراثيم دو ديستركسيون الهدامه اللي كتهدم واللي كتدمر. ديستركسيون تهديم دمار بحال هكا. tu n'es même pas Satan، انت ماشي حتى شيطان. parce que aucune de tes œuvres ne porte le sceau، قال له انت حتى الشيطان يعني ماشي شيطان. قال له يعني tes œuvres الكتوبه الهضره ديالك والاعمال ديالك ne porte pas le sceau، ما عليهمش ذاك الطابع، يعني الكتوبه ديالك ما عليهمش ذاك الطابع d'une certaine grandeur تاع العظمه. tout au plus tu es un rat d'égout، انت راك غير واحد الفار نتاع المجاري. mais qui se serait roulé dans de la bonne farine، ولكن كتجري كما نقولوا انت غير واحد الفار تاع المجاري، ولكن بكثرة ما كتجري في الفارينه البيضاء بحال اللي وليت تبان بيض وتبان تاقي. il pense que la farine le rendra pur، راك حاسب باللي الفارين تردك نقي. alors que son contact suffit à la souiller، ولكن قال له راه غير كما نقولوا توسخك هذيك الفارين واخا تردك بيض. عبد النبي بوندي بور لو فرابي، عبد النبي هكا كيما نقولوا حنا وبغا يضربوا. الحبيب فورجورون دو سون ميتيي، كيما نقولوا حداد يخدم حداد. لا تخابا شدو هكا بيديه بار لي بوانيي اي سون سيموفوار، وبلا ما يتحرك. كونتينيا سون سيرمون، كمل ديك الهضره ديالو، داك الحديث، ديك الخطبه اللي كان يلقيها على الاخر. فواتو راك تشوف لي فيبل ont toujours recours à la violence، قال له الضعفاء دائما يلجؤون يتجهون يهرعون الى العنف à la violence. mes bras manient le fer، انا يديا راني نخدم بهم الحديد النار لو فير. ils ne craignent pas le feu، وما كيما نقولوا ما كيخافوش من الحمان. aussi je ne l'emploierai
pas, je ne l'emploierai pas à écraser les blattes de ton espèce. قال له أنا ما غاديش كيما نقولوا ما نستعملش يديا باش نإكراز باش نربز الجراثيم ولا الصراصير يعني قال له زعما أنت راك غير بعوج وأنا ما غاديش نربزك، ما غاديش نعاصرك هكا de ton espèce écrasé ما غاديش نإكرازيك. Je ne défends pas de عبد الله l'épicier. Je ne défends pas عبد الله l'épicier. أنا مانيش ندافع على عبد الله l'épicier. J'essaye simplement أنا ولكن راني نحاول simplement j'essaye simplement d'éclairer ton ignorance أنني ننور داك الجهل ديالك. Toi qui prétends être si savant أنت اللي راك تظاهر prétend يتظاهر أنك واحد الإنسان عارف si savant mais tu as le crâne épais ولكن راسك غليظ الجمجمة ديالك غليظة et l'âme momifiée والروح ديالك خامجة محنطة. Tu as un cadavre أنت واحد الجثة et je n'aime pas toucher les charognes وأنا ما كيعجبنيش نقيس لي شاغوني هما الجيفة أنا ما نقيسش الجيفة. الحبيب فلونكا عبد النبي كونتخ لو ميغ لصقو هكا مع الحيط اي بارتي كيما نقولوا هكا ماشي لصقو دفعوه هكا مع الحيط وصافي كمل طريقو. Et le jeûne a plus d'une semaine صام سيمانة هو صايم pour se purifier de sa colère باش يتهنى من داك الغضب ديالو. Ceci fut raconté à Abdullah هادشي تحكى على عبد الله. Elle resta d'abord silencieux. عبد الله بقى ساكت بالونسون ويحرك دان موفمون سولون elle سون شاسموش كاع ما داهاش بقى يحرك ديك اللين الشبيهه نتاع الدبان وي راكونتا ان استوار وموراها مشى حكى قصه اخرى. وهنا نوصلوا للنهايه نتاع الشابيتر 4. صراحه شابيتر واعر وصراحه الا غادي تعيشوا مع الروايه هكا وانا نحاول نحكيها لكم كما نقولوا بحال نحاجيها لكم باش كما نقولوا تفهموها مزيان لان راه فريمون الروايات راهم حاجه واعره وحاجه زينه بزاف. وبليا صراحه انا مبلي بهم كنقراهم بالعربيه بالفرنسي بالانجلي وبليا الا واحد تبلا بهم ولكن كيفيدوك بزاف. anyway صافي وصلنا هنا هذه النهايه نتاع الشابيتر 4. المره الجايه نديروا الشابيتر 5. نتمنى ان هذا الشرح يكون عجبكم. اذا كان عجبكم ولقيت راسكم انكم تستافدوا ما فيها والو ديروا جيم للفيديو وتشتركوا في القناه تاعي في اليوتيوب ديروا جيم للفيديو. اذا ما عجبكمش ما ديروش جيم ديروا لا ديزلايك كما نقولوا. وهذا الشيء اللي كان معكم عصام التعليم بالتوفيق لكم ان شاء الله. الله يسهل الامور. السلام عليكم ورحمه الله.